اليوم رح أحكي عن قصة عشق عشناها كلنا، عن قصة أهم من حبيب، أهم من أم، أهم من أخ، أهم من رفيق. اليوم رح أحكي عن وطني، عن أرضي. اليوم رح أحكي قد إيه حبتنا بس ما حبيناها. اليوم رح أحكي قد إيه عطتنا بس ظلمناها. اليوم رح أحكي قد إيه كسرناها. كان في أرض حبتنا، ضمتنا، عطتنا، ونحن بيوم فجرناها، نزعناها، خربناها، عملنا نصها بالأرض ونصها بالسما، عملناها طوائف، عملنا الشيعي، عملنا السني، عملنا العلوي، عملنا الدرزي. من ايمت يا بلدي كان فيكي هيك؟ من ايمت يا أرضي جزأوكي؟ ومن ايمت خربوكي؟ اليوم رح أحكي عن شخص حبنا، عن أرض حمتنا، وانتو تحت كلمة حرية فجرتوها، سكبتوا دمها، قتلتوا أطفالها، شردتوا نسوانها. اليوم رح أحكي عن كم لاجئ صار برات أرضه بسبب كلمة حرية. اليوم رح أحكي عن كم أم انحرق قلبها عائبنا. اليوم رح أحكي عن كم طفل عاش ويتمى. أنا عمري 19، من وقت كان عمري 14 عشت 6 سنين كأنهم حلم. كل يوم أصحى من النوم ولا هلأ عايشة، كل يوم انزل اركض اطمن على أهلي، اطلع أمي هون، أبي هون، أخواتي هون. طيب واللي برا شو مشانهم؟ القذيفة اللي بتنزل بتقتل 100 شخص، هدول أهلي، هدول وطني. بس كل حدا برا البلد وقاعد عم يسب الشعب السوري، بحب قلك إنه نحن تبرينا منك، إنه نحن ببلدي في زلم. بس لو إنك زلمة ما كنت حكيت على أرض عطتك كل شي، حافظت على شرفك، بس انت بعته. اليوم بحب احكي لكل ام خسرت شهيد، بحب احكي لك نيالك يا ماما، نيالك انه ابنك راح عريس، نيالك انه الكل بيتمنى يكون مثله. اليوم رح احكي عن اي طفل خسر ابوه او امه او اخوه. بحب احكي لك انك انت عصفور بالجنة، بكرة حتدخل مع اخوك، مع ابوك، مع امك. بحب احكي لكل شخص برا البلد، احترم وطنك، احترم شرفك قبل ما تحترم حالك. هي قصة وطني، هي قصة الرصاص، هي قصة التفجير، هي قصة الوجع. سوريا يا أحلى بلد عم نعيش فيه، رغم حربك، رغم وجعك، رغم نزفك، انت جنتنا.